فولوبيلس هي مدينة أثرية رومانية تقع في شمال المغرب على بعد 27 كيلومترا من بمكناس و80 كيلومترا من جبال الأطلس. تعد فولوبيلس أشهر موقع أثري في المغرب، وتم تسجيلها كموقع تراث عالمي من قبل اليونسكو. تاريخ فولوبيلس يعود إلى العصور القديمة، حيث كانت مأهولة بالسكان البربر الأصليين، وكانت محطة تجارية واستراتيجية للفينيقيين والرومان والقرطاجيين. في القرن الأول الميلادي أصبحت فولوبيلس عاصمة لمملكة موريتانيا، التي كانت تضم كل شمال المغرب الحالي وجزءاً من الساحل الجزائري. كان ملك موريتانيا يعقوب الثاني ابن يؤب الأول وحفيد مسينيسا ملوك نوميديا، وزوجته كليوباترا سؤلين ابنه كليوباترا السابعة ومر أنطونيوس حكام موريتانيا. كان متعلمين في روما في الثقافة اليونانية واللاتينية، وكتب كتباً ذات قيمة تاريخية وجغرافية، لكنها ضاعت في التاريخ. انجب ابن بطليموس الذي حكم بعدهما حتى عام 42 قبل الميلاد، عندما قتله كاليغولا. في عام 40 قبل الميلاد تم إلحاق مملكة موريتانيا بالإمبراطورية الرومانية، وتقسيمها إلى مقاطعتين: موريتانيا تنجيتانا شمال المغرب من طنجة أو طنجة، وموريتانيا قيصرية. تم ربط موريتانيا بالطرق الإمبراطورية التي تعبر إسبانيا حتى أعمدة هرقل. أصبحت فولوبيلس مقرًا خالي الوكيل، وتحكم حدود موريتانيا تنجيتانا، لكنها تعرضت لهجمات من قبل الأمازيغ في عام 117. في عام 168 تم بناء سور حول المدينة للدفاع عنها من هجمات القبائل البربرية. تطورت فولوبيلس في هذه الفترة، وشهدت بناء العديد من المعالم والمباني الضخمة مثل البازيليكا والكابيتول والمعابد والحمامات والمسرح والأكوادوك. كانت فولوبيلس تعتمد على زراعة الزيتون وتجارة الزيت الزيتون. في عام 285 تم تخلي الرومان عن فولوبيلس واستبعاده من الحدود الجديدة للمقاطعة التي حددها دقلديانوس. رغم أن المياه التي تغذي المدينة توقفت عن العمل منذ قرون، فإن النقوش من القرن السابع تثبت أن الحضارة اللاتينية والمسيحية استمرت فيها حتى وصول العرب. أسس السلطان إدريس الأول عاصمته في فولوبيلس في عام 789. بدأ الانحطاط النهائي لفولوبيلس في عهد السلطان مولاي إسماعيل، الذي نزع الرخام من المدينة لتزيين قصور مكناس. في عام 1755 دمر زلزال مدمر ما تبقى من المدينة تقريباً. لم تبدأ الحفرية الأثرية في الموقع إلا في القرن التاسع عشر للتمتع والحفاظ على ما يمكن الحفاظ عليه. تضم فولوبيلس العديد من الآثار والمواقع التاريخية والسياحية، من أبرزها قوس كاراكالا، هو قوس انتصار ضخم بناه مارك أوريل وسيباستيان تكريما لكاراكالا، كما يشهد على ذلك أسماء الإمبراطور وأمه المنحوتة على الجبهة. البازيليكا هي مبنى كبير كان يستخدم للمحاكم والمجالس والتجارة. يتميز بوجود 2 من الأكسية المقابلة، مقاعد حجرية نصف دائرية في قاع القبة. الكابيتول هو معبد كبير كان يقع في المنتد، وكان مخصصا للآلهة الرومانية الرئيسية يؤبيتر ويؤنو ومين يرفع. المعابد هي مبان دينية تعود إلى القرن الأول الميلادي، وكانت مخصصة للآلهة المحلية والرومانية، مثل الآلهة البربرية مأكومة ولالة الروماني جوبيتر أمون. الحمامات هي مباني صحية كانت تستخدم للتنظيف والاسترخاء والترفيه. كانت تحتوي على غرف باردة ودافيه وساخنة، ومسابح ومدافئ ومواقد. المسرح
هو مبنى ثني كان يستخدم لعرض المسرحيات والموسيقي والرقص، يتسع لنحو 2000 متفرج، ويتميز بمنصه نصف دائريه ومقاعد مدرجة ومشهد مزخرف. الأكوادوكت هو مبنى هندسي كان يستخدم لنقل المياه من النهر إلى المدينة، يتكون من سلسلة من القنوات والأنابيب والأعمدة والجسور، ويمتد لنحو 16 كيلومتراً. الفيلات هي منازل فخمة كانت تعود للأثرياء والنبلاء والمسؤولين، تتميز بوجود حدائق ونوافير ومجسمات وموزايكات ولوحة جدارية. إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب والمشاركة مع أصدقائك. شكرا لكم.